عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى كل الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤلات عن أنواع فيزا دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن تساؤلات مهمة تطرح عن أنواع فيزا دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. سبق لي أنني وضحت عبر القناة أنواع فيزا دخول إلى أمريكا، وهي مختلفة، وسأعيد توضيحها لكم بالمختصر المفيد. هناك فيزا الهجرة، والتي تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة Green Card، ومن بعد يحق لهم الحصول على الجنسية الأمريكية. وأنواعها متعلقة بفيزا لم شمل العائلي، فئاتها مختلفة، من ضمنها التأشيرة المتعلقة بالزواج والأبناء والوالدين والإخوة. وهناك فيزا الهجرة العشوائية الأمريكية، أو ما يسمى باللوتري الأمريكي، قرعة أمريكية. وهناك فيز أخرى كالاستثمار والعمل. وهناك فئات أخرى متعلقة بطالب اللجوء إلى الولايات المتحدة. لكي أنتقل بكم إلى فيزا الأخرى، والتي سوف نسميها بتأشيرة لغير الهجرة، وهي مختلفة، من ضمنها فيزا زيارة وفيزا سياحة وعلاج ودراسة واللائحة طويلة. هذه التأشيرة لا تخول، أو هذه الأنواع من التأشيرات لا تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة، لأنها تعتبر فيزا مؤقتة، ويجب على الحاصلين عليها عند اكتمال قانون المكوث بها بأمريكا لمدة محددة عليهم العودة إلى بلدهم الأم، لأنها كما وضحنا فيزا لغير الهجرة، التي لا تخول لأصحابها الإقامة الدائمة، عكس فيزا هجرة التي تخول لأصحابها الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن بالنسبة لكل أنواع فيزا دخول إلى أمريكا، لا تمنح إلا في حالة يتوفر المقدمون عليها على كل الشروط والمؤهلات للحصول عليها بنجاح. فإن توفرت أكيد الشروط والمؤهلات، ممكن أن يقدم عليها المعنيون بها ويدخلون إلى الولايات المتحدة بسلام بدون مشكل. أما في حالة فقدان الشروط والمؤهلات في المعنيين بالتقديم عليها، فأكيد لن تمنح لهم الفيزا، لأنه الحصول على أيها فيزا سواء للهجرة أو فيزا لغير الهجرة مقترن بالمؤهلات والشروط الموضوعة قانونيا على كل فيزا باسمها. ولا يمكن منح الفيزا إلا عندما نجد الشروط والمؤهلات مستوفية في المعنيين بالأمر، سواء المقدمون على فيزا هجرة إلى أمريكا أو المقدمون على فيزا لغير الهجرة. تساؤل كذلك مهم يطرح: هل في حالة أنه يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية رفضت الفيزا للمعني بالمقابلة، هل ممكن استرداد الرسوم المدفوعة على الفيزا؟ على اختلاف أنواعها. نؤكد: في حالة رفضت لكم الفيزا يوم المقابلة، لا يمكن استرداد الرسوم المدفوعة على أيها نوع من التأشيرات، سواء الذين هم مقدمون على فيزا لغير الهجرة، وكذلك الذين هم مقدمون على فيزا هجرة. وهل من حل لكي نقدم التماس لدى السفارة الأمريكية لاسترجاع الرسوم المدفوعة؟ نؤكد: لا يمكن استرداد أو إعادة المبلغ أو الرسوم المؤداة أو المدفوعة على أيها فيزا. خلاص رفضت لكم الفيزا، عليكم بتقبل الأمر كيفما هو، لأنه هذا هو القانون المعمول به على كل أنواع التأشيرات للدخول لأمريكا. لهذا ننصح: قبل التقديم على أيها فيزا يجب معرفة هل أنتم مؤهلين للحصول عليها بنعم أو لا، وكذلك يجب أن تعرفوا ما هو المطلوب منكم من البداية إلى الوصول إلى الإجراءات الأخيرة.
وأكيد نؤكد على المقابلة بالسفارة الأمريكية. كذلك عليكم أن ترتبوا كل ما هو مهم متعلق بملف تقديمكم على التأشيرة لكي تتمكنوا من إتمام إجراءاتكم بخير وسلام وتحصلوا على الفيزا بسلام. وأكيد نتائج لا حصول على الفيزا أو رفض الفيزا يوم المقابلة له أسبابه التي تعود بمشكل أو السبب هو الذي وقع المعني بالفيزا في المحظور وجعل من مسار الحصول على الفيزا مستحيلا. إذن قبل أن تنصدموا برفض أيها فيزا دخول إلى أمريكا عليكم إعادة النظر في كل ما هو لديكم من شروط ومؤهلات متوفرة فيكم أكيد لكي تحصلوا على الفيزا بنجاح. واعلموا بأنه رغم أننا سنجد مثلا شخصا وضعه الاجتماعي له أسرة زوجة وأبناء مثلا، نفرض أنهم رفضت لهم التأشيرة، أي أن هذه التأشيرة تخص مجموعة ورفضت لسبب من الأسباب، نؤكد المعني بهذه التأشيرات هو وأسرته أكيد دفع رسوم على جميع الفيز. عند الرفض لن يستطيع استرداد الرسوم أو المبلغ المدفوع، وسوف نحسب المبلغ المدفوع بمال كبير، فالأمر سيصدم المعنيين بالأمر لأنهم قد ضاع منهم مال كبير لعدم حصولهم على الفيزا جميعهم. لهذا الحذر من الوقوع في هذا المشكل، وإنما عليكم معرفة ما لكم وما عليكم قبل تقديمكم على أي فيزا دخول لأمريكا لكي تحصلوا على الفيزا بنجاح بدون عرقلة بدون رفض. أما عن نسبة نجاح دخول عن طريق أنواع الفيزا إلى الولايات المتحدة الأمريكية أكيد يختلف من شخص لآخر ومرهون بكل ما هو متضح في الملف المقدم على أي نوع من التأشيرات. وأكيد الملفات المقدمة المستوفية الشروط حصولها على الفيزا 100%، أما الغير المستوفية الشروط حصولها على الفيزا نسبته هي صفر. ونؤكد بأنه الولايات المتحدة الأمريكية قانون الدخول إليها عن طريق أيها نوع من التأشيرات فيه تشديد ونظام وتحريات مهمة يمر بها كل الملفات المقدمة. فإن وجد بأن المعنيين بملفاتهم المقدمة سواء بأمريكا أو المقدمة خارج أمريكا ليس بها مشكل، أكيد إجراءات المقابلة تمر بنجاح وبسلام، عكس الذين ملفاتهم غير مقبولة بسبب من الأسباب. هؤلاء أكيد لن يسمح لهم بالحصول على الفيزا. لهذا ننصح كل الإخوة والأخوات الذين هم بصدد يريدون التقديم على أيها نوع من فيزا دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، عليكم بدراسة ومعرفة كل ما هو مشروط عليكم في التأشيرة التي تريدون التقديم عليها، ونضمن لكم الحصول على الفيزا بنجاح 100%. وأكيد هناك من يقدم على فيزا هجرة عن طريق محامي أو يقدم لوحده، وهذا مخول له. ممكن أن يقدم عن طريق محامي، ممكن أن يقدم لوحده. ونؤكد على المهاجرين الذين يقدمون لعائلاتهم داخل الولايات المتحدة الأمريكية. إذن ممكن لكم تنظيم كل ما هو مطلوب منكم للموافقة على طلبكم لكي تتمموا الإجراءات بخير يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية، وأكيد وتحصلوا إن شاء الله على الفيزا بخير وسلام. أما الذين يقدموا على الملفات المتعلقة بفيزا لغير الهجرة خارج أمريكا فنؤكد على أنواع المختلفة كفيزا سياحة زيارة إلى غير ذلك. ممكن للمعني أن يقدم الطلب لوحده بدون الاستعانة بمحامي. كذلك نفس الشيء عليكم تنظيم كل ما هو مطلوب منكم لكي تحصلوا على الفيزا بنجاح 100% يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية. إذن للخلاصة كل أنواع التأشيرات التي سبق لنا أن وضحناها، سواء الفيز المتعلقة بالهجرة
وكذلك الفيز المتعلقة بغير الهجرة يجب أن تشتغلوا عليها بضوابط بدون خلط للأوراق، بدون تزوير في الوثائق، وبدون كذب، لكي يتسنى لكل الراغبين في الدخول إلى أمريكا الحصول على الفيزا 100% يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية. ونتمنى للكل، أي كل من هم مقدمون على فيزا هجرة من داخل الولايات المتحدة، وكذلك الذين هم مقدمون على فيزا لغير الهجرة خارج الولايات المتحدة، مسار موفق للحصول على الفيزا بنجاح يوم المقابلة، لكي تكتمل الفرحة التي تأتي أكيد بعد عناء. والعناء نؤكد بأنه يأتي استباقي، أي كل من يقدم على أيتها تأشيرة أكيد سوف يتعب في الأول، ولكن لازم أن نجد ما وراء التعب، نجد الفرحة ونجد الحصول على التأشيرة بسلام 100%. ونتمنى لكم جميعكم مسار موفق للحصول على أيها أنواع من التأشيرات للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وبالله التوفيق للجميع. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أيها برنامج في القناة، فممكن لكم أن تقوموا بوضع تعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك كي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.